شيطان متنكر في هيئة قديس، يقول الكاتب الإيرلندي أوسكار وايلد في روايته لي بورتري دو دوريان جراي. كل قديس له ماضي وكل مخطئ له مستقبل، في إشارة منه لثنائية الخير والشر اللي ديما عايشة في حالة صراع أزلي وسط النفس البشرية، وفي نفس الوقت باش ينفي صفة الكمال على الإنسان، خاطر كيما تعرف والكلنا نغلطوا والكلنا نتعلموا من أغلاطنا. كل مخطئ عنده مستقبل، فما إمكانية أخرى وثنية أخرى تخلينا نكملوا في الغلط ونزيدوا على قدام. وبطبيعة الحال قد ما نعملوا باب التوبة يقعد ديما محلول، وإمكانية الرجوع للفطرة البشرية سليمة وواردة. كل قديس عنده ماضي. القداسة والدناسة في العادة كي تجي واحدة تمشي الأخرى، أما إنهم يجتمعوا في شخص واحد وفي توقيت واحد هذه غريبة شوية. شخصيتنا متاع اليوم منشيرة بين ملاك المصلي النقي الطاهر اللي كان عنده كرامة وقوة استشفائية خلته يمنع ولي العهد الروسي من الموت وبرشا مرضى أخرين. مشيرة أخرى يبان الشيطان العاشق الجنس ونسي الشر اللي متنقل على ساقيه سبب الخراب، والقبضة الحديدية اللي حكمت روسيا من وراء الستار غريغوري راسبوتين الكاهن اللي خالف معتقداته ومشي عرس وجاب الصغار، رغم في المذهب الأرثوذكسي ممنوع عليه عرس، والرجل اللي تنبأ بطريقة موته وربطها بالخراب المملكة وسقوط النظام روسيا القيصرية. كان أنا باش نموت الوي اللي استنى فيكم. النبوة هذه ما خوفتش جماعة اللي تأمروا باش يقتلوه الأمير فليكس يوسوبوف وعضو البرلمان فلاديمير بوريتشفيتش. في ليلة من ليالي ديسمبر الباردة من عام 1916 استدعى فليكس القديس الشيطان راسبوتين لحفلة في قصره، واستدرجوه للقبر وبحلة قالوا باش يشرب النبيذ وياكل الكعك المسموم، أما السم ما أثرش فيه وما ماتش. جماعة ملقاو بعويد ضربوه بكرتوشة قريبة لشيرة القلب، فمش ما يرتاحوا منه طاح وعاود قام وهجم عليهم بالرعب اللي ركبهم، بزادوا ضربوه ب4 رصاصات أخرين. بليك شي المرة هذه يموت، ما كفاهمش الشيء اللي عملوه وخافوا لا يرجع يحيى من جديد. هزوا الجثة متاعو ورموها في نهر نيفا المتجمد. الغريب في الموضوع انه النبوة متاع راسبوتين صدقت، والثورة البولشوفية بدت عام 1919 والعائلة المالكة أهدموها فردا فردا بكبيرة وصغيرة، ما حد منهم حتى حد، لدرجة انه اللي يشوفوه من بعيد يقول هذا غضب رباني هبط عليهم بسبب الموت. راسبوتين مش هو قديس ومظلوم معناه اللي ظلموه خلص به، واللي حاسبينه شيطان ايش عملنا فيه؟ هذوكم بالذات صعيب ياسر كان يغزروا للحكاية من منظور كيما هكا ولا يقتنعوا به. هالشخصية الغامضة والمثيرة للجدل هذه رسخت اسمها في التاريخ وفرضت روحها لدرجة انه تكتب عليها اكثر من 100 كتاب في الادب الحسي ولا واقعي.